الاموال تاع جماعة العصابة وباني نسترجعها وقادر نجيبها. نجيبها نجيبها. كيف يعني؟ نجيبها، نزيد ناكد لك، ما نقولش. ماذا بيا تقول لي. لا، ما نقولكش. لأنه البعض قال باش كيف يعني؟ ياخذوا احتياطاتهم. لا، ما نقولش، انا نعرف منين نجيبها، نعرف وين راها موجودة ونعرف منين نجيبها. عارف المكان؟ الاماكن مش المكان. اماكن، بلدان، في بلدان. ما نقدرش. ما نزيدش نسأل في ما هذا نسأل. الموضوع. لا لا، لان امور تتطلب نوع من السريه، لا المتحريين ولا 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 ولا. المهم انا شحال قيمتها؟ التزم. الراي العام باش يعرف شحال القيمة تاعها، 10 ملاير، 5 ملاير، 20 10 مليار. ملاير. لا، نتكلم على دولار طبعا. لا، ما نتكلمش على 10 ملاير دولار يحصرها، وين راح 10 ملاير دولار؟ يا لطيف، اكثر، شحال يعني؟ ما نقولش، ما نقولش، ما توصل 50 مليار دولار؟ ما نعطيك حتى رقم، اسمح لي ها. طبعا. اسمح لي. طبعاً، رانا في طبعاً. حصه. انا صحفي نسال، انت شوف. نحترم رايك. اليوم اولا باش تحسبها بدقة لازم تحريات اخرى تعاود تقبل.